السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير. كنتمنى التوفيق والنجاح لجميع التلاميذ اللي كيتبعوا لي فيديو ديالي. دونك هاد الفيديو ديال اليوم هي تتمه لا سيري ديال لي زيموبيليزاسيون ديال لي زامورتيسمون. دونك هنا غادي نشوفوا كومون اون كونطابيليز دون لو جورنال لي زامورتيسمون. دونك عندي باش ندوز لامورتيسمون كنحتاج دو كونط. عندي دي كونط دو شارج اللي كنحتاجهم بور لا كونستاتاسيون دو لا بيرت دو فالور. دونك ديك الخساره دونك كنسجلها كوم شارج بالضبط في لو كونط ولا في لا روبريك دوتاسيون ديكسبلوطاسيون 619 وفي لي كونط 6191 بور لي دوتاسيون دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور, 6192 pour les dotations aux amortissements des immobilisations incorporelles et 6193 pour les dotations d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles. Donc, كل compte كنستعملوا على حسب la dotation تشمل immobilisation عندي. La contrepartie ديالها في الجورنال bien sûr عندنا la comptabilité toujours كاينه la partie double. donc خصني ندوز في الديبي وغندوز في الكريدي. donc في الديبي قلنا كندوزو la constatation de la perte comme charge. donc في les comptes de la classe 6 غتكون هي في الديبي. في الكريدي غادي يكون عندي les amortissements. les amortissements هي la constatation de l'amoindrissement de la valeur de l'immobilisation. donc القيمه ديالها كتهبط, وديك الإموبيليزاسيون بحال اللي كترجع عندي ساويه هي لا VNA, donc la valeur nette d'immobilisation. donc هذيك l'amortissement كخصني نكتبو في لو كونط, كنسجلو في لو كونط لا روبريك 28 amortissement des immobilisations. كل واحد بيان سور كنعملو في لو كونط ديالو. دونك عندي 281 282 283 وهما بالضبط فيهم باقي لي كونط لان الكونط هو اللي خصو يكون فيه 4 شيفر. دونك اون نون فالور كاين لي ديتاي, اون امورتيسمون دي زيمولاسيون انكوربوريل عاوتاني كاين ديتاي, و امورتيسمون دي زيمولاسيون كوربوريل كاين ديال الماتيريال ترونسبور, ديال لي كونستركسيون, ديال ماتيريال اوتياج, ماتيريال انفورماتيك, موبيلي بيرو اكسيتيرا. دونك كاين لي كونط اون ديتاي. هنايا عملتكم غير لي كونط اللي كيجمعوهم. دونك هادو هما لي كونط اللي غادي نحتاجو 6191 و 92 93 و 281 82 83. غادي ندوزو نعملو اون ابليكاسيون. عندنا لونتربريز الفا كريي ديبي جانفي 2019. عندها لي فري دو كونستيتيوشن 250000 درهم اور تاكس امورتي سور 4 ans. واحد النقطه بور لي فري دو كونستيتيوشن ما كيحتاجوش نعرفوا لا دات, يعني واخا يكونوا يعني يسون انغاجي في الوسط العام كيتحسبوا على العام كامل. دونك وديما كنحسبوا باللينيير ماشي بالديغريسيف. هذوك ما فيهمش مشكل, امورتي سور 4 ans غنحسبوا بالكونستون واخا ما يقولوها الناشي. immobilisation en recherche et développement 33000 4 ans linéaire ça veut dire constant, frais engagés à la création de l'entreprise. يعني غيتبداو تحسبوا من الاول العام. انا هكذا كنقرا سيت امتحان كنقرا لي دوني وكناناليزي في راسي كنفكر هادي شنو خصني نعملها, هادي شنو خصني نعملها. construction acquise à la création دونك هذيك غنحسبها من الاول العام. هكذا كنبدا ناناليزي من الاول, غنحسبها من الاول العام يعني ما يكونش فيها لي موا, غنحسب لي زاني. 5,200,000 دوري دو في ديالها بروبابل 20 عام لينيير. اوكي ماشي مشكل, لينيير ماشي ديغريسيف. دونك ماتيريال عندنا ماتيريال او ماتيريال بي. واحد اكي لو 9 جانفي 2019 هذا يتحسب بالعام حيت تشرا في الاول العام جانفي. المونطون ديالو ديزون ديغريسيف. نرد البال ديغريسيف دونك خصني نرد البال انني خصني نحسب لو طو ديغريسيف. ماتيريال بي اكي لو 15 4 2019 à 2 مليون دو درهم حتى هو ديزون ديغريسيف. دونك هادو بجوج عندهم ديغريسيف خصني نحسب طو ديغريسيف. واحد شرا من الاول العام غادي تحسب لا لي اونتيير, واحد راه ما تشراش في الاول العام شرا حتى لو موا 4. دونك خصني نحسب شحال ديال لي موا دوز عندي, نحسب بلي موا. ماتيريال دو ترونسبور عندي 3 ديال لي ماتيريال ديال لي فواتور او بي او سي, كل وحده بلا فالور دونطري ديالها. الاولانيه اللي اكيز لو 5 جانفي 2019 لينيير الاول العام, دونك غتحسب بلي زاني لينيير كونستون عادي. الثانيه تشرات في شهر 7 لو 15 جويي, دونك هذه غتكون بلي موا وعندها ديغريسيف. دونك خصني نحسب لو طو ديغريسيف وخصني نرد بالي مع لي موا. الثالثه اكيز لو 13 اوت 2019 حتى هي 5 ans لكن لينيير, دونك هذه بدا غادي تحسب بلي موا. دونك هنايا كنتمنى انكم توقفوا لا فيديو وتحاولوا تخرجوا لابليكاسيون بوحدكم ابري فو كومباري افيك لا كوريكسيون. دونك انا اول حاجه غنعمل هما لي كالكول جوستيفيكاتيف ديالي باش نحسب لي دوتاسيون. دونك كالكول دي دوتاسيون 31 12 2019 عندي لي زيليمون اي لي كالكول. اول اليمون هما لي فري دو كونستيتيوشن 250000 فوا شحال 25%. شنو هي 25%؟ هي 100 على 4 سنين.
عندها 4 ans هي لا دوري ديالها. دونك 100 على 4 تعطيني 25%، ضربت فيها خرجت لي 62500. سهله سامبل. immobilisation en recherche et développement 32000 فوا هي عندها 4 ans دونك 100 على 4 25% تعطيني 8000. construction عندي 5 مليون 200 الف durée de vie ديالها 20 عام دونك 100 على 20 تعطيني 5%. 5% دونك 5 مليون 200 الف فوا 5% هي 260 الف. ندوزو الماتيريال، ماتيريال A وماتيريال B. دونك ماتيريال A عندي تشرا في الاول العام ما فيش شي مشكل، دونك ما نحسبش بلي مو نحسب لي زاني، نحسب العام كامل. عنده لو طو ديغريسيف و لا دوري ديالو هي 10 سنين، دونك غادي من 100 على 10 عطاتني لو طو كونستون هو 10%، غنضربو في لو كوفيسيون 3 فوا 3. علاش فوا 3؟ لان لا دوري اكثر من 6 سنين، قلنا ملي كتكون اكثر من 6 سنين لو كوفيسيون كيكون هو 3، دونك 10 في 3 30%، تعطيني لو طو دو 30%. 3 مليون 500 الف فوا 30% تعطيني مليون 50 الف. ماتيريال بي 2 مليون لا ميم شوز، حتى هو 10 حتى هو ديغريسيف، دونك لو طو 30%. غير هو هنايا ما دوش عندي العام كامل، دونك تشرى في شهر 4 الا حسبنا. دونك حسبوا بيدكم، حسبوا بالخشيبات بالدخوشي، دونك كنحسبوا باصابع يدنا 4 شهر 4 و5 و6 و7 و8 و9 و10 و11 و12 دونك 9 شهور. 9 على 12 450 الف. غنجي هنايا غادي نعمل المجموع ديالهم لان غنحسبوا مجموعين، ما غاديش نبقى ندوز في الجورنال ماتيريال ا ماتيريال بي، دونك كندوز ماتيريال امورتيسمون دو ماتيريال. دونك خصني ضروري نجمعهم. الا كانوا عندكم هنا بحال هاد التمرين هكذا مديطايين خصكم تجمعوا الماتيريال كامل مع بعضو، ماتيريال ترونسبور كامل مع بعضو. دونك غادي نجمع مليون و50 الف زائد 450 الف تعطيني مليون و500 الف. ماتيريال دو ترونسبور دابا لا فواتور ا دونك كانت عندي 112 الف. لا دوري ديالها هي 5 ans لينيير، تشرات في الاول العام. دونك هذه ابسط اكزامبل، دونك غادي نضربها نيشان في لو طو دو 20% غتعطيني 22400. لا فواتور الثانيه سي ديغريسيف، دونك طو ديغريسيف في لا دوري ديال 5 ans، دونك كنضربو في جوج 20% فوا 2 هي 40%. هذا هو لو طو ديغريسيف ديالها. بقات لي المده هي فوقاش تشرات في شهر 7. وي تشرت شهر 7، دونك دوز عندي 7 و8 و9 و10 و11 و12 هي 6 شهور. فوا 6 على 12 كتعطيني 20000. لا فواتور سي لينيير، دونك كنرجع لو تو كونستون 250000 فوا 20%، تشرت في شهر 8 9 و10 و11 و12 5 شهور. دونك في 5 على 12 تعطيني 20033.33. كنجمعهم 3 بهم كيعطيوني 63233.33. ما تخافوش من الفصيله، الا خرجكم شي حاجه بالفصيله عادي تا هو راه ماشي ضروري لي شيف كاملين يخرجوا لنا اونتي. غادي ندوزو دابا لي زيكريتور او جورنال. دونك لا بروميير ايكريتور هي لا دوتاسيون ديال لي زيموبيليسيون اون نون فالور. كنبداو بالترتيب ديالهم بحال اللي كاينين في لي كونط. دونك نبداو بلي نون فالور، من بعد هنايا خصها تكون انكوربوريل ماشي كوربوريل، ديزولي جو ميكسكوز هنايا كاين غلط. Donc, la dotation d'exploitation aux amortissements de l'immobilisation en non-valeur, هذا هو le compte 6191 غندوزو فيها 62500. la contrepartie ديالها غدوز le compte amortissement des frais de constitution 28111. يعني غنبقاو نقلبوا على كل واحد الكونط ديالو. كانت عندي مسميه frais de constitution، غنمشي نفتش على amortissement des frais de constitution راه كاينه في le plan comptable. الثانيه غتكون لا دوتاسيون دي زيموليسيون اني انكوربوريل ماشي كوربوريل كنعتذر. دونك النيميرو دو كونط صحيح هو 6192، النيميرو صحيح غير هنا خصها تكون انكوربوريل كنعتذر. مع امورتيسمون دي زيموبيليسيون اون ريشيرش اي ديفلوبمون غندوزهم 8000 ديما لا بارتي دوبل بيان سور. دونك اخر حاجه غندوز لا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements de l'immobilisation corporelle. دونك هادو غادي نجمع فيهم كاع الكوربوريل اللي عندي لي كونستركسيون، عندي ماتيريال اوتياج وعندي ماتيريال ترونسبور. دونك ثلاثه بهم غندوزهم كونت بارتي ديالهم في الدوتاسيون دو ليموبيليسيون كوربوريل. دونك 6193 مع لي كونت 283، ولكن غنديطايي 283 283 دونك لي كونستركسيون بوحديتهم، ماتيريال اوتياج غنجمعهم ونعملهم بوحديتهم، وماتيريال ترونسبور نجمعهم وندوزهم بوحديتهم. ديجا جمعناهم في الطابلو. دونك عندي هادوك اللي كانوا فيهم دو ماتيريال المجموع ديالهم 1,500,000
دونك عندي قلنا الماتيريال المجموع تاني 1,500,000. الماتيريال ترانسبور مجموع تاني 63,233.33 مع 260,000 اللي كانت عندي في الكونستركسيون، وكنجمعهم كنحسبهم كنزلوهم من الاولى، ولا كونتر بارتي ديالهم هي اللي كنعملها في لا دوتاسيون. فوالا لا فيديو توش سافا. هادشي اللي كاين في لي زيكريتور. دونك لي زيكريتور ساهلين، بقات غير في الطريقه يعني الحساب ديال لي دوتاسيون اللي ما خصناش نغلطوا فيه. ما فاش كنوصلوا ندوزوهم في الجورنال، دونك ما كاينش اسهل منه. لي كونط معروفين، يعني ماشي متلوفين ولا هذا، معروفين. ساتشي نيشان لو بوست 119 مع لا روبريك 28، وغادي تبقى تفتش على لامورتيسمون اللي عندك في التمرين معطي، غادي تكتبوا عندك في الجورنال. دونك كنتمنى ان الفيديو تكون عجبتكم، وكانت زعما شرح بسيط وهكذا فهمتوا منه شي حاجه واستفدتوا منه. ما تنساوش الى عجبتكم لا فيديو تضغطوا على زر الاشتراك واعجاب الى عجبكم لا فيديو. مع السلامه.